السلام عليكم، معكم عصام تعليم. نتمنى تكونوا مزيانين. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي 4 دو شابيتر 4 دو لا بواط ا ميرفي. المره اللي فاتت كنا كملنا هنا. فوالا هكا لا فام كي راكونتي سون ميور سوفونير، المراه اللي كانت تحكي افضل الذكريات ديالها. دومورا كيما نقولوا بقات ان مومون ا اتوندر لو روتور دو مامي، بقات جالسه في بلاصتها كتسنى العودة ديال ما. فوالا نكملو. Nous ne la voyons pas revenir. ما شفتهاش مولية. Et me jugeons trop jeune. وأنايا اعتبرتني كما نقولوا مازال صغير pour apprécier، باش تقدر لا somptuosité. كما نقولوا باش لا somptuosité هو البذخ. كما نقولوا دو سي فيتمون، كما نقولوا الكسوه الغاليه ديالها. يعني بغات تقول زعما هذا راه عاد صغير، يعني ما غاديش كما نقولوا داك عارف النساء كيبغيو يوريو كسوتهم هكا الزينه والغاليه، لكن هذا صغير راه ما غاديش يفهم في هذا الشيء. كتبغي يعني مازال توري لمو. فوالا اللي سا فراز اناشوفي، يعني كما نقولوا الجمله ديالها بقات غير مكتمله. اناشوفي غير مكتمله. سوبيرا كما نقولوا تنهدت. لوفا لي زيو، طلعت عينيها هكا في السماء، او سيال في السماء، بور لو بروندر ا تيموان، باش كما نقولوا بحال تاخذوا بحال واحد يعني باش تشهد سيدي ربي ولا بحال هكا. لانكومبريونسيون، لانكومبريونسيون هو عدم الفهم دو جونغ هيومان. كما نقولوا بحال اللي باغي تتساءل على عدم الفهم تاع البشر، يعني هكا لحقاش كانت تهضر خطره واحده مشات هذيك يعني ما سيدي محمد مشات بلا ما تسمع التكمله نتاع الحكايه اللي كانت تحكيها هذه المراه. غونترا سا تيت ديسباري دون لومبر، كما نقولوا دخلت راسها واختفت. دون لومبر في الظلام. لومبر هو الظل، كما نقولوا اختفت هكا في واحد البلاصه مظله. فولوتي دو سيز ابارتمون. فولوتي كما نقولوا ناعم، ظل ناعم هكا دو سيز ابارتمون في هذه البنايات. فوالا كملوا. ما مير ديسكوتي ا دومي فوا افيك سون امي، ما بقات تشيخ واحد النصف صوت، كما نقولوا صوت غير جد يعني ماشي مسموع بزاف، مع صاحبتها يعني لاله عيشه. جو نوزي كي اوزي قلنا هي يجرؤ، جو نوزي با لم اجرؤ مون ابروشي، كما نقولوا انا اقترب. ابروشي يقترب، ما قدرتش نقرب لهم. جونتوندي لو مو باشا plusieurs fois au cours de leur mystérieux dialogue. باشا كما نقولوا الباشا. plusieurs fois au cours يعني بزاف تاع الخطرات، au cours يعني في وسط de leur mystérieux dialogue، في ذاك الحوار ديالهم الغامض mystérieux. Voilà. Voilà. Ce mot m'impressionnait. هاد السمية كيما نقولوا تثير إعجابي ولا بحال هكا، تدهشني ولا هاد يعني هاد الباشا. me mettait mal à l'aise، me mettait mal à l'aise كيما نقولوا تخليني ماشي مرتاح. لو باشا، لو باشا. n'était-il pas ce personnage cruel؟ واش ماشي هو ذاك الإنسان cruel القاسي qui faisait bastonner les gens، واللي كيما نقولوا كيضرب كيجلد bastonner، كيما نقولوا يجلد ولا يضرب. qui faisait bastonner les gens au gré de sa fantaisie. الباشا كيما نقولوا هكا القايد الباشا هكا. les gens au gré de sa fantaisie، كيما نقولوا gré كيما نقولوا وهو ممتن، يعني يضربهم بحب. كيما نقولوا بحال داك الشيء عنده بحال واحد الشهوه انه يضرب الناس. les mettait dans un cachot، او كما نقولوا les mettait يضعهم dans un cachot. cachot هو بحال واحد الزنزانه ولا قفص، يعني الحبس. noir avec un pain d'orge، مع واحد الخبز، كسرة خبز نتاع الخبز تاع الزرع. et une cruche d'eau، ومع واحد كما نقولوا واحد الجره نتاع الماء، واحد هكا قرعه نتاع الماء. كري كانوا يديروا في دوك بحال هكا يشربوا فيهم الماء تاع التراب هكا، يقولوا لها الجره. فوالا. لي ليسي ديفوري باغ لي غا، ويخليهم كيما نقولوا يتفترسوا باغ لي غا، يعني من طرف الطوبات والفيران، يعني يخليهم ساكنين في دوك الحفاري حتى ياكلوهم الفيران والطوبات. لو مو باشا فيزي ترومبلي لي بوتي جون، هاد السميه نتاع الباشا كتخلي الناس ترومبلي، تخلي لي بوتي غارسون ولا لي بوتي جون الناس الصغار كتخليهم يرجفوا ترومبلي. فوالا.
elles s'associer dans leur esprit هادشي مربوط associé مرتبط في leur esprit في الفكر ديالهم وفي الروح ديالهم à des ennuis sans nombre. Les ennuis هما المشاكل كما نقولوا مشاكل بلا حساب sans nombre بلا ارقام بلا حساب à des douleurs brillantes كما نقولوا آلام des douleurs brillantes آلام مزعجة وآلام صاخبة à des cris et à des lamentations كما نقولوا بكاء صراخ ou lamentation nahib ou al-ouwa et s'endetter pour payer les sbires du pacha. Ils s'endettaient كما نقولوا يسلفوا ولا كانوا كيسالوا لهم ولا يتسلفوا ولا ياخذوا قرض pour payer les sbires de pacha. les sbires تاع الباشا هما كما نقولوا دوك الخدامه اللي كانوا معاه والتابعين ديالو اللي كيتمشاو معاه. Essuyer toutes sortes de vexations et toute vexation هي كيف نقولوا مضايقات كما نقولوا كيتحملوا جميع انواع المضايقات او بريتوار في المحكمه فيكساسيون مضايقات بريتوار محكمه قاعه المحكمه اي فوايي سوفون وكيشوفوا غالبا سو كي ليستيمي استيماسيون يعني تقدير ولا بحال هكا يعني واحد التقدير لوغ دروا سو كي ليستيمي لوغ دروا التقدير تاع الحقوق تاعهم دو فونيغ par une opération de malin كيوليو عن طريق واحد العمليه خبيثه des charges contre eux كما يقول تولي تهم ضدهم يولي يصدقوا كما نقولوا متهمين les charges هما متهمين. Voilà, toutes ces considérations ne les empêchaient pas كاع هاد الاعتبارات ne les empêchaient لا تمنعهم de se chercher querelle pour des futilités. كيغير كيما نقولوا شيرشي يبحثون كيغير هي مشاجرات مخاصمات مدابزه pour des futilités. futilités هي التفاهات كيما نقولوا يدابزوا على والو. et courir devant le باشا كيمشيو يجريو عند الباشا pour lui exposer باش كيما نقولوا يكشفوا له leur petit misère كيما نقولوا المشاكل تاعهم الصغيره. et repartaient وكيوليو يخرجوا يعني من عند الباشا de là من تماك souvent mécontents غالبا كيخرجوا مستائين mécontents مستاء ayant essayé quelques ربافات كما نقولوا صافي رفضهم تحملوا منه شويه تاع عانوا منه الرفض كما نقولوا صدرهم بلا ما يقضي لهم الغرض. فوالا ما تتبرزطوش مع كما نقولوا هكا مصطلحات اللي يعني ماشي ما تستعملوش بزاف. ما تقولوش خصني نفهم الرومو كامل كلمه بكلمه راه مستحيل. انا ديجا راني ندير فيديوهات كنجمع فيهم هكا المصطلحات يعني كما نقولوا المستعملين بزاف واللي تقدروا ديروها في الاكسبرسيو كريت وتقدروا تحفظوهم وينفعوكم في حياتكم يعني اون جينيرال تعلموا تهضروا بهم الفرنسي. هذوك راني كنجمعهم وراني كنديرهم في دي فيديو. ديجا راني داير شي تقريبا شي 300 مصطلح تقريبا ما بقاش ما كنكملوا شابيتر كناخذ منه هكا مصطلحات مهمه وكنديرهم في فيديو كنحطهم. سوا نكملوا. لالا عيشه سومي ا بلوري سيلونسيوزومون. لالا عيشه بقات تبكي كما نقولوا هي بالسكر تبكي يعني غير الدموع هكا يسيلوا لها. اي سو كاشي لو فيزاج كتدس الوجه ديالها دون لا مونش كما نقولوا لا مونش داك تاع اليد تريكو دو سا روب تاع اللباس ديالها ايغوني فلي وكما نقولوا وهي بحال اللي تشهق فوالا بحال اللي تشهق بحال اللي تشخر تبكي. مهم ما مير سوفي روندر وكما نقولوا ما جات عندها lui entoura les épaules de son bras كما نقولوا بحال اللي هكا عنقتها ولوات هكا دراعها على يدها يعني المهم بحال اللي قربت لها هكا. lui parla بقات تهضر معاها comme elle aurait parlé à une petite fille وبقات تسكتها بحال اللي راه كتهضر مع واحد البنيه صغيره. النساء اون جينيرال دائما كتبقى فيهم ديك الطفله الصغيره وخص الانسان ما يتعاملش معهم بقسوه. فوالا لا سين نكملوا. لا سين ماميزي هذا سيدي محمد كاع في الشكل المراه تبكي لا سين ماميزي كيما نقولوا ديك اللقطه امتعتني ولا زعما راه يقصد زعما فاش هكا موقع تواسير اخرى. لالا عيشه بلو اجي كو ما مير. لالا عيشه كبير على ما سو ليسي كونسولي واخا هاك خلاتها كيما نقولوا تواسيها. devenir la petite sœur dans les bras de son aîné كما نقولوا ولات اختها الصغيره في اليدين تاع son aîné يعني الاخت الكبيره aîné هي الكبيره. فوالا فوالا كملوا.
j'avais envie de rire جاتني الضحك mais je savais que cela ne se faisait pas ولكن بغيت نعرف بلي ولكن كنت عارف بلي الا ضحكت يعني هادشي راه ماشي مزيان لو ريديكول كيما نقولوا لو ريديكول هي البلاهه ولا التفاهه ولا السخريه نتاع دو لا سيتوياسيون تاع الموقف موبليجا افوير موبليجي ارغمني افوير باش نهرب دون ليسكاليي نمشي في الدروج pour ne pas me montrer incorrect باش ما نبانش بواحد الطريقه يعني غلط اللي يتزعف ما je souhaitais rencontrer la jeune inconnue كنت نتمنى je souhaitais المهم كنت اتمنى rencontrer باش نولي نتلاقى لا جون انكوني ديك البنت اللي قلنا كبيره عليه في الاول غاتلو باش يلعب في الفيديو اللي فاتت كي سافي سي بيان جوي لا نقافه واللي كانت دارت الدور ديال النقافه فوالا Nous aurions vécu ensemble quelques aventures كما نقولوا عشنا انا وياها vécu ensemble معا quelques aventures extravagantes عشنا واحد المغامرات كما نقولوا extravagante كما نقولوا فاتنه ولا نابضه بالحياه ولا مثيره يعني ديك اللعبه اللي كانوا يلعبوها dans un pays enchanté في واحد البلاد واحد البليصه ولا واحد البلاد كما نقولوا مذهل وساحر وهكذا voilà et là déjà j'étais voué à la solitude أنا j'étais محكوم عليا voué j'étais voué محكوم علي أنا بالوحدة à la solitude je m'assis sur le haut d'une marche بقيت مريح هكا فواحد بحال الطليعة et je chantonnais بقيت نغني sur un air improvisé كيما نقولوا بواحد الطريقة يعني مرتجلة يعني كاع ما كنتش حافظ الأغنية بقيت غير نتفش بقيت ندن يعني هكا des paroles كيما نقولوا أحاديث dépourvu du son هاد dépourvu مصطلح زين غادي نديرو لكم في الفيديو ان شاء الله تفتقر الى كما نقولوا واحد الاغاني ولا واحد الحديث يفتقر الى الصون المعنى ما عندوش المعنى لو باشا مونجلا العيشه او نوي نوي او مون نوي بلور دون لا سوليتود ابكي في الوحده صراحه كيشف يعني du fond de la chambre كيما نقولوا داخل في ديك البيت ما مير مانتربيلا لغات لي مانتربيلا كيما نقولوا لغات لي هكا لغات لي واستجوبتني il me demande طلبت مني si j'avais l'intention واش راه عندي l'intention de بغير كيما نقولوا هو يسهل يعني قالت له واش pendant longtemps encore قالت له واش مازال باقي تسهل داك الصوت ديالك يعني بحال فهمتي بحال عيرات je me tue جيت ساكت سكت m'adosser au mur ميلت هكا على الحيط et ne tardait pas à m'endormir كما نقولوا بحال اللي داتني عيني بحال اللي بديت هكا تديني عيني voilà j'entendis سمعت quelqu'un me réveiller شي واحد باغي يفيقني une main impitoyable واحد اليد كما نقولوا قاسيه خشنه impitoyable me traîna جرتني dans la chambre البيت de العيشه où la table était mise فين كانوا مصايبين الطابله je tombais de sommeil طحت بالنعاس ma mère me força à manger ما بقات تسيف عليا باش ناكل mais je ne pouvais rien avaler ولكن ما قدرتش نبتلع avaler هي بتالي ما قدرت نفوت حتى حاجه le poulet الدجاج au carotte بالزروديه avait un goût de paille هذيك الدجاج بالزروديه ديك الماكله كانت فيها الريحه ديال التبن يعني ما عجباتوش paille هو التبن فوالا كملوا je fais une énorme tache de graisse sur ma جلابه كيما نقولوا طيح هكا واحد لاطاش هذيك الجلابه ديالو الكريس هو الشحم هذاك الليدان فاش تكونوا ناكلوا هكا وطاح له الليدان كاع كيطيح لنا وطاح له على الجلابه اي جو سوبي دو سيفير رومونترونس وبالذات جو سوبي وتحملت يعني موراها سمع سيفير شديده رومونترونس كيما نقولوا بحال اللي خطا وداك الشيء بقات تخطي فيه وتحتج وتقول له منا لحقاش وسخ الجلابه باليدان فوالا enfin on m'abandonna sur un matelas oh je peux ronfler tout à loisir موراها on m'abandonna خلاوني abandonné كيما نقولوا يتخلى عن sur un matelas على واحد الكاشه واحد الفراش
و جو بي غونفلي اللي قدرت كيما نقولوا غونفلي نبقى نعس فيها ونشخر تو الوازير كيما نقولوا في ذاك الوقت تاع الفراغ ديالي. فوالا quand quand je me réveillais فاش فقت le soleil avait disparu الشمس كانت غربت يعني جا الليل. لي بوجي كلينيوتي لي بوجي قلنا هما الشمع كلينيوتي. واش قلنا كلينيوتي بحال كيما نقولوا تضوي ولا تستومد بحال هكا يقول لك فاش كان يسوق نتوما زمان كان مثلا كتسوقوش الكلينيوطون راه شعل الكلينيوطون ولا ما شعلش داكشي. المهم كيما نقولوا ضواو clignoter, créer sur les murs des ombres fantastiques كما نقولوا بقاو يرسموا على الأحيوط des ombres des lals كما نقولوا fantastique رائعة ولا هكا. Mon père va nous chercher با جاي يدبر علينا. Je descendis l'escalier هوت الدروج بيتون à chaque marche وكان تعطر كما نقولوا بيتون يتعطر à chaque marche في كل خطوة. Les rues étaient mal éclairées كما نقولوا لي ري ما كانش فيهم الاناره éclairé éclairation كما نقولوا ما كانش فيهم الاناره يعني ما كانش الضوء. فوالا mon père s'était muni d'une lanterne. الاب ديالي كانت عنده واحد لونتيرن هو واحد لامبول بحال هكا ديك الساعه هكا اللي يهزوها هكا ويضويو بها تشوفوها في الافلام تاع بكري وداك الشيء en fer blanc كما نقولوا الحديد بيض gracieusement ajouré et orné كما نقولوا متقبى و اجوري متقبى و orné كما نقولوا بحال orné دو فير كما نقولوا من الزاج مزخرفه في داك الزاج ديالها مزخرف. المهم شوفوا لامبا وصافي سي بور سا نحاول ما امكن نبسط لكم الامور. مزخرفه دو كولور بالالوان دي سيلويت سورجيسي دو نوار. سيلويت هما دوك الظل فاش تكون تمشى دوك الخيالات تاعك فاش تضرب فيك الضوء دوك الانعكاس ديالك دو نوار سورجيسي دو نوار كيما نقولوا برزت في السواد. prenez forme humaine كتاخذ شكل تاع انسان. disparaissait un instant après امورها في الساعه الثانيه disparaissait تختفي un instant après derrière nous avalé par la nuit كما نقولوا تختفي وراءنا avalé par la nuit كما نقولوا يبتلعها الليل. Voilà. Je ne reconnaissais aucune rue. ما عرفت حتى طريق. J'entendais résonner des pas dans le lointain. بقيت نسمع هكا غير الصدى تاع الخطوات في البعيد. Se اديرها غير زايده في اس se rapprocher كما نقولوا تقترب. se dissolver ولا كما نقولوا تختفي وتذوب. un chien aboya واحد الكلب كما نقولوا نبح. فوالا une dispute واحد المدابزه واحد الخصام دو شان تاع القطط éclata انفجر au fait d'une terrasse واحد كما نقولوا العقبه. les deux ennemis se défiaient كما نقولوا les ennemis دوك الاعداء تحداو بعضياتهم. clamer chacun sa bravoure كل واحد كما نقولوا بغى يفرض sa bravoure الشجاعه ديالو et son courage. bravoure هي الشجاعه هي الكوراج. cracher des bouffées de colère ولا كيما نقولوا كيخرج بحال هكا ينفث كيما نقول بحال اللي يكون هكا كشكش زعفان ومكشكش. دو كولير تاع الغضب. كولير هو غضب. لور كري سيلوانيي فاش كيبغيو يتمشاو صافي كما نقولوا الصراخ ديالهم بدا يوعد بدا يبعد. سول وحيدين نو با لو فروفو نو فيتمون كما نقولوا كنا وحيدين و لو فرو دو نو فيتمون كيما نقولوا داك فاش تكون تمشى هكا خا داك الاحتكاك تاع الصوت اللي يديروه تاع الاحتكاك تاع الكسوه. فوالا نو سوفلي بريسي صافي هنايا نريدو حتى هنا نو سوفلي بريسي انيمي سيت فيل مورت كيما نقولوا داك التنفس ديالنا نو سوفل بريسي فاش كنا نتمشى هكا ويصوتوا يعني عارفين نتمشى بنادم يعيق يتنهد. انيمي كيما نقولوا تزين ولا تنشط سيت فيل مورت هذه المدينة الحية. فوالا وصلنا للنهاية. نتمنى يكون عجبكم الشرح. إذا عجبكم ما تنساوش ديروا جيم الفيديو وتشتركوا في القناة عصام تعليم. والسلام عليكم ورحمة الله. التوفيق إن شاء الله للجميع.